على مراحل. فبدأ احتلال المدن الساحلية وهران، أرزيو ومستغانم. بدأ في توسيع سيطرته على المدن الداخلية في مرحلة ثانية، لينتقل في مرحلة ثالثة إلى احتلال مدن الهضاب العليا ثم منطقة الصحراء بعد ذلك. وواجه الاستعمار في كل مرحلة مقاومة عنيفة، بدءا بمقاومة الأمير عبد القادر، ثم مقاومة أولاد سيد الشيخ، وبعدها مقاومة الشيخ بوعمامة. وأول مركز أنشأه الجيش الفرنسي في الجنوب الغربي كان سنة 1853 بمدينة البيض، كما أنشأ مراكز عسكرية للمراقبة في قصر تيوت غير بعيد عن مغرار التحتاني مقر زاوية الشيخ بوعمامة. كما اهتمت الحكومة الفرنسية بمشروع مد خط السكة الحديدية في الجنوب الغربي، ويدخل هذا المشروع في إطار تنفيذ المشروع الفرنسي الواسع الرامي إلى ربط شمال إفريقيا بغربها مرورا بعين الصفراء. في هذه الظروف أعلن الشيخ بوعمامة الجهاد ضد الاحتلال، مستغلا غياب الجيش الفرنسي المرابط في منطقة وهران بسبب مشاركته في الحملة على تونس. فمن هو الشيخ بوعمامة؟ هو محمد العربي بن الشيخ، ولد بقصر الحمام الفوقاني بمدينة فقيك سنة 1840، وفي 1875 انتقل مع أسرته إلى مغرار التحتاني وأنشأ زاويته هناك، وأصبح أحد شيوخ الطريقة الشيخية. وبعد أن أصبح للشيخ أتباع ومؤيدين أعلن الجهاد ضد الاحتلال، فانضمت إليه عدة قبائل. وكانت أول مواجهة عسكرية بين الجيش الفرنسي والمقاومة في 27 أبريل 1881 في منطقة سفيسيفا، عندما أراد رئيس المكتب العربي في البيض وين برينر اعتقال أحد قادة الشيخ بوعمامة. وأسفرت هذه المواجهة عن مقتل الضابط الفرنسي و4 من مرافقيه، ثم اتسع نطاق المقاومة ليشمل كل منطقة الجنوب الغربي للجزائر. بعد هذه الحادثة جهز الجيش الفرنسي حملة كبيرة ضد المقاومة، تتكون من 3 فيالق من المشاة وعدة فرق من القوم قديمة من سعيدة وفرندا وتيارت، بالإضافة إلى فرقة المدفعية وفرقة القناصة. توجهت الحملة إلى منطقة قصور الشلالة بجبال قصور، ودارت معركة مويلق بين الطرفين في 19 ماي 1881. استعد الشيخ بوعمامة لهذه المعركة التي دارت في ميدان واسع منحصر بين هضبتين متوازيتين. بدأت المعركة بهجوم فرسان القوم على جيش المقاومة الذي رد المهاجمين ثم طاردهم متحديا بذلك المدفعية. وفي نفس الوقت هاجم مشاة المقاومة القواعد الخلفية للجيش الفرنسي، وأدى ذلك إلى إرباكه، وتفرقت الإبل المحملة بالمؤن. ثم اشتبك الثوار مع فرسان الفيلق الفرنسي في قتال عنيف، خلف الجيش الفرنسي عدة قتلى في هذه المعركة. وبعد هذه الهزيمة انسحب العقيد إنوسونتي بجيشه إلى الخيصر. اغتنم الشيخ بوعمامة فرصة هذا الاضطراب في صفوف الجيش الفرنسي، ونظم مسيرة نحو التل استغرقت 23 يوما من 30 ماي إلى 21 جوان 1881، وتعتبر أهم حدث بعد معركة مويلق. وزع الجيش الفرنسي وحداته في المنطقة محاولة منه منع وصول الشيخ بوعمامة إلى التل كما يلي: طابور في قرية مدرسة جنوب فرندا، وتمركز طابور آخر في سعيدة. أما الطابور الثالث فكلف بمراقبة منطقة رأس الماء، وكلف طابور رابع بحراسة ممر الخيثر الاستراتيجي، بالإضافة إلى الفرقة المتمركزة في البيض. كان هدف الشيخ بوعمامة من هذه المسيرة التي قطع فيها 730 كيلومتر هو تأديب القبائل المتعاونة مع الاحتلال الفرنسي، وقطع خطوط التلغراف التي تصل إلى البيض، وتحريض السكان على الجهاد. انطلقت مسيرة الشيخ بوعمامة من الأبيض سيد الشيخ، ووصلت إلى جنوب فرندا دون أن يتمكن الجيش الفرنسي من اعتراضها، ثم توجهت غربا، وفي جنوب سعيدة غيرت اتجاهها نحو الجنوب. وعند وصوله إلى قرية تيرسين وزع الشيخ بوعمامة جيشه إلى قسمين، وواصل سيره نحو الجنوب حتى بلغ بوسمغون. وفي أثناء المسيرة
انضمت عدة قبائل لجيش المقاومة. إثر هذه الانتصارات التي حققها الشيخ بوعمامة، قرر الاحتلال الفرنسي القيام بتحركات سريعة تمثلت في إرسال قوات إلى الجنوب الغربي، وكان هدف هذه القوات ملاحقة جيش المقاومة في منطقة عين الصفراء والأبيض سيد الشيخ. وفي 16 أوت 1881 قصف الجيش الفرنسي ضريح سيد الشيخ انتقاما من السكان، كما دمر القصور وأحرق مزارع النخيل. وردا على هذا التدمير هاجم الثوار كتيبة للجيش الفرنسي في عين الصفراء. في هذه الظروف انسحب الشيخ بوعمامة إلى منطقة فقيك. لاحق الجيش الفرنسي أفراد المقاومة في فقيك، فاستدرجه الشيخ بوعمامة إلى شط تيغري، ودارت بين الطرفين معركة في هذا المكان في 16 أبريل 1882. استقر الشيخ بوعمامة في مسقط رأسه بالحمام الفوقاني. وفي هذه الفترة وصل إنجاز خط السكة الحديدية إلى مشرية سنة 1882، وسهل ذلك على الجيش الفرنسي نقل العتاد والجنود إلى الجنوب الغربي. مع نهاية 1883 لجأ الشيخ بوعمامة إلى إقليم طوات، واستقر في واحة دلدول لغاية 1894. أنشأ زاوية له وعمل على إلقاء الدروس الدينية. في 16 أكتوبر 1899 قررت السلطات الفرنسية منح الأمان للشيخ بوعمامة، لكنه رفض ذلك، وانتقل مع بداية القرن العشرين إلى العيون قرب وجدة. وفي 17 أكتوبر 1908 توفي رحمه الله في العيون سيدي ملوك قرب وجدة.